هاي كتار كتير الناس يلي بيقولوا انه لبنان احلى بلد بالعالم، مع انه زايرين غير بلدان، وهيدي الحقيقة مع انه ما عم بيلاقي لبنان الاهتمام المطلوب ليضل على الخارطة السياحية العالمية. من مقومات بلدنا عدا عن طبيعته الحلوة غناه بالآثارات القديمة ووجود أكبر معبد روماني فيه خارج روما بمنطقة بعلبك، بالإضافة للقلاع الصليبية والفينيقية القديمة. بضم لبنان 4 من بين أقدم 12 مدينة بالعالم، وهن صور، بيروت، صيدا وجبيل. بيروت تهدمت بالكامل وتعمرت 7 مرات بالتاريخ، واسم لبنان يعتبر من الأقدم بالعالم وهو بقي ذاته لأكثر من 4000 سنة. مين قال إنه كل هالميزات وغيرها تستاهل إدارة جدية لموارد لبنان وتحمل مسؤولية إعادته مثل ما كان وأحلى؟ أنا قال. بشوفكم بكرة.